أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين ولا تدع مع الله إلها لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون ولا يصدنك عن ولا تدع مع الله إلها ولا تدع مع الله ولا تدع مع الله إلها
والسماء